Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alors donc on va continuer le cours repérage dans le plan, يعني المعلم في المستوى. Alors donc on a déjà fait la première partie repères et coordonnées. Ou d'abord la deuxième partie اللي هي coordonnées d'un vecteur, يعني الإحداثيات ديال المتجهة. Voilà donc coordonnées d'un vecteur. Alors donc فايتين شفنا un vecteur في le cours ديال vecteur et translation. Par exemple, un vecteur AB, voilà, on a trois caractéristiques. La direction, elle est à la droite AB, ou qu'il y a le sens de A vers B, ou qu'il y a la distance, يعني من A حتى B. Alors, donc, d'abord, la géométrie analytique, يعني في الهندسة التحليلية. Donc, هذا le vecteur هذا راه غادي نحطوه في واحد le système. Voilà, système de coordonnées. Ou IG, par exemple, voilà. Ah ouais, le système de coordonnées. Alors donc d'abord خاصنا نحددو les coordonnées ديال le vecteur AB. Donc on a كنحددو les coordonnées ديال le point A, مثلا XA, YA. Voilà. D'abord غادي نحددو les coordonnées ديال le vecteur AB. Voilà. Alors donc d'abord غادي نديرو la méthode. Donc par exemple قلنا A عندها XA, YA. و B غادي يكون عندها اكس بي في الابسيس و يكغيك بي في لوردوني. فوالا. الوغ دونك دابا بغينا لي كوردوني ديال لو فيكتور ا بي. الوغ دونك اش كنديرو؟ دونك ا بي هاد لو فيكتور ا بي شنو هو ليكستريميتي ديالو؟ دونك ليكستريميتي هي بي. فوالا، هذا هو الطرف هي بي و لوريجين هي ا. الوغ دونك شنو كنديرو؟ دونك كناخدو مثلا بغينا دابا لابسيس ديال لو فيكتور ا بي، يعني الافصول اش كنديرو؟ كناخدو لابسيس ديال بي ديال ليكستريميتي كنقسمو منو لابسيس ديال ا. دونك غادي نديرو اكس بي موان اكس ا. فوالا، درنا اكس بي قلنا حيت بي هي ليكستريميتي، هي الطرف ديال هاد لو فيكتور. و لوردوني غادي يكون يكغيك بي موان يكغيك ا. فوالا، دونك هذه هي القاعده. إذا هاهما لي كوردوني ديال لو فيكتور. اولا يقدر نلقاوهم على هاد الشكل هذا، غير انا من الاحسن لي كوردوني ديال لي فيكتور كنديروهم هكا، كنديرولهم على شكل عمودي، يعني اكس بي موان اكس ا الفوق و اي بي موان اي ا لتحت. اولا كاين اللي غيديرهم هكا بحال اكس بي موان اكس ا و اي بي موان اي ا. فوالا كما كنا كنديرو لي بوين، غير انا من الاحسن كنديرو لي فيكتور على هاد الشكل. علاش؟ باش نفرقو ما بين لي فيكتور و لي بوين، يعني لي بوين ها الشكل ديالهم، يعني كنديرو اكس ا y ا، و لي فيكتور كنديروهم على هذا الشكل. فوالا باش نفرقو بيناتهم، يعني اما هي في الاصل راه بحال كاين اللي كيديروهم على هذا الشكل مستقيمي ولا على هذا الشكل العمودي. غير ديما راه كنسبقو لابسيس هو لو بروميير، عاد لو دوزيام هو لوردوني الاورتو. فوالا. دونك مثلا عطيتك واحد لو بوين او عندها مثلا 8 6، وواحد لو بوين اف عندها مثلا 2 و 4. فوالا، قال لك عطيني لي كوردوني دو فيكتور او اف. فوالا. الوغ دونك هنا اش غنديرو تاني؟ دونك قلنا ليكستريميتي، شنو هي ليكستريميتي ديال هاد لو فيكتور او اف؟ هي اف. فوالا، دونك غادي ناخدو لابسيس ديال اف غنقسم منو لابسيس ديال او، لابسيس دو اف. دونك حنا غادي نديرو اكس اف موان اكس او. فوالا، و غنديرو تاني هنا اي اف موان اي او. فوالا، دونك او اف. و غادي نعوضو دابا بالارقام. شنو هو اكس اف؟ ها هو اكس اف، يعني لابسيس ديال لو بوين اف 2 موان اكس او. ها هو اكس او موان 8. فوالا، دابا غنمشيو لوردوني. y اف ها هو 4. فوالا، y او هي 6. فوالا، دونك او اف شنو هي لي كوردوني ديالها ديال هاد لو فيكتور؟ 2 موان 8 هي موان 6، 4 موان 6 هي موان 2. فوالا، دونك هادو هما لي كوردوني دو فيكتور او اف. اذا راه بسيطه ما فيها والو، يعني تحفظ غير هاد القاعده هادي. ديما كناخدو ليكستريميتي كنقسم منها لوريجين.
Voilà, donc d'abord on ندوزو la propriété. Voilà, donc propriété 1. Donc il y a soit A et B de points de coordonnées, يعني هما les coordonnées ديال le point A x1 y1. donc إلا ما كانوش عندي الأرقام راه كنمثلهم xa ya. ou B عندها xb yb. voilà, dans un repère OIJ. alors donc les coordonnées du vecteur AP اش غنديرو هنا. donc AB هي l'extrémité و A هي l'origine. donc غناخدو ديما l'extrémité كنقصو منو l'origine. donc l'abscisse غنديرو xb moins xa و l'ordonnée غنديرو yb moins ya. فوالا اولا كنكتبوهم على هذا الشكل. انا من الاحسن قلت لكم لي فيكتور تنكتبوهم هكا على هذا الشكل العمودي باش نفرقوا بيناتهم وبين لي بوين. alors دابا غنديرو ان اكزامبل. voilà, donc قالك dans un repère OIJ on donne donc A B C D. قالك déterminer les coordonnées des vecteurs. voilà, donc غنبداو مثلا ب AP يعني le vecteur AP. voilà, donc اش غادي يكون عندنا le vecteur AB. l'extrémité هي B, donc l'abscisse غادي يكون xb moins xa. voilà, اذا نحاولوا نديرو بوز لا فيديو حاولوا تجاوبوا عليهم كاملين. لا l'ordonnée غادي يكون yb moins ya. voilà, donc AP donc xb فين هو xb هو xb هي 8 xa. voilà, ديما الاولين هما لي x moins 5. yb هي 4 moins ya هي 3. voilà, donc AP le vecteur AP غادي يكون عنده 8 moins 5 هي 3. 4 moins 3 هي 1. voilà, يكون عنده 3 1. alors نجيو تاني ل AC. donc AC غتكون عنده xc moins xa. voilà, donc xc نقصنا منها xa ديما l'extrémité كنقصو l'origine وهنا yc moins ya. voilà, donc AC donc xc هي moins 5. voilà, moins xa هي 5. yc هي moins 3 وغنقصو منها y1 اللي هي 3. voilà, donc AC اش غادي يكون عندها في لي كوردوني الحداثيات moins 5 moins 5 هي moins 10 moins 6. voilà, donc AC يكون عندها moins 10 moins 6. alors دابا ندوزو ل AD. اش غادي يكون عندها xd moins xa. ديما من الاحسن تبقاو ديروا هذا الحروف هادو عاد كنعوضوا بالارقام yd moins ya. voilà, donc AD يكون عندها xd ها هو xd هي 0. voilà, moins xa هي 5. yd هي moins 3 moins ya هي 3. voilà, donc AD يكون عندها 0 moins 5 هي moins 5 moins 6. voilà, alors نجيو تاني دابا ل BC. voilà, BC غيكون عندها تاني xc moins xb وهنا yc moins yb. voilà, donc BC غيكون عندها xc هي moins 5 moins xb moins 8 yc هي moins 3. اذا ديما ما ننساوش اذا كانت عندي واحد النقطة ام راه ها هو اكس ام وها هو ام. فوالا ديما اكس ام هو الاول وكيكون ام هنا. دونك فين وصلنا هنا بي هي 4. فوالا دونك بي سي moins 5 moins 8 هي moins 13 moins 7. voilà. Voilà, donc on dit d'abord le BA ou BD. voilà, donc BA اش غادي يكون عندها XA ديما l'extrémité غنقصو منها l'origine ou YA moins YB. voilà, donc BA غيكون عندها XA هي 5 moins
xb هي 8 voilà ya هي 3 moins yb هي 4 voilà donc ba غادي يكون عندها 5 moins 8 هي moins 3 3 moins 4 هي moins 1 voilà donc عندها moins 3 moins 1 alors دابا CA donc هنا ندوزو ديريكت للCA بلا ما نديرو هاد BD هادي تديرو هانتوما يعني راه نفس الشيء غندوزو لهاد CA هادي حيت فيها واحد الخطأ اللي كتوقعو فيه donc CA غنديرو تاني XA moins XC voilà ولتحت غنديرو XA YA moins YC voilà donc CA اش غيكون عندها XA فين هو XA donc ها هو XA هي 5 مزيان موان XC فين هو XC ها هو XC اش عنده اصلا عنده موان دونك غادي نديرو لي بارونتيز فوالا دونك اتونسيون هنايا اصلا الا كان عندها موان هاد الموان هذا راه اصلي هنايا وهاد موان 5 ها هي فوالا دابا YA ها هي YA 3 موان كنديرو موان وكنقلب على YC ها YC إذا عندها موان يعني غنديرو لي بارونتيز فوالا دونك CA اش غيكون عندها 5 دونك اش غتولي هادي موان فوا موان هي بلس غتولي بلس 5 فوالا وهنا تاني غتولي 3 بلس 3 فوالا دونك CA غيكون عندها دونك هنا قلنا موان فوا موان هي بلس وهنا تاني موان موان بلس دونك 5 بلس 5 هي 10 وهنايا كاينه 6 فوالا دونك ها هي الساعه الوغ دونك راه الا درتو هادو كلهم يعني تقريبا راه يعني كما كانوا النقط راه غادي تلقاو لو فيكتور فوالا دونك هنا كنجاوبو الجبريكمون يعني عندي لي بوين ها هما وكنجبدو منهم لي فيكتور دابا جيومتريكمون يعني هندسيا كيفاش يمكن لي نجبد لي كوردوني دان فيكتور فوالا دونك ليكزامبل 2 دونك مثلا بغينا les coordonnées ديال le vecteur AB. Donc هنا قال لي déterminé par deux méthodes les coordonnées des vecteurs. Voilà, donc la première méthode اش غنديرو غادي نلقاو بعدا les coordonnées ديال le point A و les coordonnées ديال le point B. Voilà, وغادي نلقاو من بعد les coordonnées ديال le vecteur AB. Voilà, donc بغينا l'abscisse ديال le point A donc غنديرو la projection على l'axe des abscisses. Donc voilà, I هنايا يعني هادي هي 1. Voilà. وكنديرو لا بروجيكسيون على لاكس دي زوردوني باش نلقاو لوردوني اللي هو 1 فوالا الوغ دابا بي باش عندها في لابسيس دونك كنديرو لا بروجيكسيون على لاكس دي زابسيس دونك هنا شحال دونك ها 1 2 3 4 ها 5 فوالا دونك هاديك راه 5 دونك عندها 5 في لابسيس وشحال عندها في لوردوني عندها 1 2 3 voilà donc on a 3 voilà alors d'abord بغينا le vecteur AB je غنديرو xb ديما l'extrémité كنقسم منها l'origine و l'ordonnée كنديرو yb moins y1 voilà donc AB غادي يكون عندها xb ها هو هي 5 moins 1 xa yb هي 3 moins 1 voilà donc AB راه عندها 4 2 voilà donc هاد لو فيكتور AB راه لقينا عنده 4 2 voilà دابا هادشي اللي درناه كنقولوا الجبريكمون يعني جبريا ها هي من هاد لي بوين فوالا من لي كوردوني دابا غادي نجيو دابا هنايا جيومتريكمون يعني ديريكتومون اش غادي نلقاو فوالا دونك AB فوالا دابا غادي نجبدو لي كوردوني ديال لو فيكتور AB جيومتريكمون يعني من الشكل الوغ دونك اول حاجه كنديروها دونك دابا بغينا لابسيس دو فيكتور AB دونك كنديرو لا بروجيكسيون ديال لو بوين B فوالا وكنديرو لا بروجيكسيون ديال لو بوين A دونك اشنو كنلقاو هنا كنلقاو هاد لو فيكتور فوالا دونك راه هاد لو فيكتور درنا ليه ليكستريميتي ديالو هنا حيت B ها هي B هي ليكستريميتي داكشي علاش درنا ليكستريميتي هنايا ما درناهاش هنا الوغ دونك كنجي دابا لهاد لو فيكتور شحال قلنا لونيتي ديال كل كارو ها هي لونيتي هي 1
فوالا. دونك غنجي دابا غادي نحسب هاد لو فيكتور. دونك عنده ها واحد، ها جوج، ها تلاتة، ها ربعة. فوالا دونك ربعة فين؟ في لاكس دي زابسيس. دونك كنجي كنحطو 4 هنايا. دونك واش بلوس ولا موان؟ كنشوفو هاد لو سونس. لو سونس ديال هاد لو فيكتور غادي هكا، و لو سونس ديال لاكس دي زابسيس اصلا هو غادي هكا، يعني عندهم لو ميم سونس. دونك هنا راه بلوس. فوالا دونك كون كان عندي لو فيكتور بي ا فوالا بحال هكا، يعني غادي يكون عندي لو فيكتور غادي في هاد لو سونس، يعني في العكس ديال لو سونس داك دي زابسيس. دونك هنا غادي نقولو موان. فوالا. الوغ دونك ها هو دابا لابسيس لقيناه. دابا خاصنا لوردوني نفس الشيء. غنديرو تاني لا بروجيكسيون دو بوين بي، وغنديرو لا بروجيكسيون دو بوين ا. فوالا وكنلقاو تاني هاد لو فيكتور. الوغ هاد لو فيكتور هذا كنحسبو تاني عندي ها واحد، ها جوج. فوالا دو كاو، دونك جوج. فوالا علاش درنا ما درناش موان؟ حيت ها هو تاني هاد لو سونس ديال هاد لو فيكتور راه هو نيت لو سونس ديال لاكس دي زوردوني. فوالا دونك ا بي عندها 4 2. فوالا دونك ها هي لقيناها، ها هي لا فيريفيكاسيون راه لقيناها ديريكتومون. فوالا دونك هادو هما لي دو ميثود. كاينه هاد لا ميثود هادي اللي عطاني دو بوين، يعني كنجبد لي كوردوني ديال لي بوين وكنطبق القاعده، اولا جيومتريكمون يعني من الشكل. فوالا من الاحسن تعرفوا هادي ديما خدامه يعني من الشكل، اولا الا عطاني غير لي بوين بحال. الوغ دابا ندوزو لو فيكتور دي او. دونك دي او بلا ما نديرو هذيك لا ميثود الاولانيه، يعني نلقاو لي كوردوني ديال دي ونلقاو لي كوردوني ديال او. دونك دي او. فوالا دونك اش خاصنا دابا؟ لابسيس هو الاول. دونك لابسيس غنديرو بعدا يعني لا بروجيكسيون ديال لي او و دي على لاكس دي زابسيس. فوالا او لا بروجيكسيون ديالها، و فوالا لا بروجيكسيون ديال دي. فوالا دونك كنلقاو هاد لو فيكتور. الوغ دونك هاد لو فيكتور ثاني شحال فيه واحد، جوج، تلاتة. الوغ دونك فوالا لو سونس ديالو يعني مع لاكس دي زابسيس. دونك 3 بلس 3. فوالا. الوغ دابا لوردوني، دونك كنديرو لا بروجيكسيون دو بوين او و لا بروجيكسيون ديال دي. دونك فوالا لو فيكتور اللي كنلقاو دونك فيه واحد، جوج، تلاتة، ربعة، خمسة. فوالا دونك 5. دونك عندها 3 5. ما درناش موان حيت مع لو سونس ديال لاكس. فوالا. الوغ دابا غندوزو للسي اف. فوالا دونك سي اف اش غادي يكون عنده؟ دونك بالنسبه للابسيس غنديرو تاني لا بروجيكسيون دو بوين سي ونديرو لا بروجيكسيون ديال لو بوين اف. دونك فوالا لو فيكتور اللي لقيناه هنا. الوغ دونك اشنو كتلاحظوا هنا؟ هاد المره لو سونس ديال لو فيكتور غادي عكس ديال لو سونس ديال لاكس دي زابسيس. فوالا دونك هنا غادي يكون موان اش. دونك غنديروها واحد، ها جوج، ها تلاتة، ها ربعة، ها خمسة. فوالا دونك موان 5. قلنا درنا موان حيت هاد لو فيكتور غادي في العكس ديال لاكس دي زابسيس. الوغ دابا بغينا لوردوني، غنديرو تاني لا بروجيكسيون دو بوين اف و لا بروجيكسيون دو بوين سي. فوالا دونك واش موان ولا بلوس؟ عندي تاني لو فيكتور هو غادي مع لاكس دي زوردوني. دونك 1 2 3. فوالا دونك موان 5 3. فوالا بغينا نديرو لا دوزيام ميثود. ها هي يعني سي غنلقى سي بعدا فين هي؟ ها هي لو بوين سي عندها في لابسيس عندها 2. فوالا وفي لوردونيش عندها 2. فوالا ها هي 2. اف اش عندها؟ لو بوين اف. ها لو بوين اف. دونك إلا درنا لا بروجيكسيون على لاكس دي زابسيس راه عندها 1 2 3. يعني هادي راه موان 1. اتونسيون موان 1 موان 2 موان 3. دونك عندها موان 3. فوالا واش عندها في لوردوني؟ لوردوني عندها يعني 1 2 3 4 5. عندها 5. فوالا. الوغ دابا بغينا لو فيكتور سي اف. اش قلنا كنديرو؟ اف فين هي؟ اف موان 3. فوالا غنقصو منها لابسيس ديال. الوغ دونك هنا راه نسيت، هنا موان 3 نديروها من الاحسن مستقيميه، يعني اف راه عندها موان 3 5 بحال. المهم موان 3 لابسيس موان 2 و لوردوني
هي 5 moins 2. Voilà, donc CF شادها غنلقاو moins 3 moins 2 هي moins 5. 5 moins 2 هي 3. Voilà, donc ها هي إلا كتشوفوها راه لقينا نفس الشيء. Voilà, donc géométriquement كاين algébriquement من الأحسن تعرفوا هادي اللي هي algébriquement هاد الطريقة هادي يعني هي اللي غادي توليو تستعملو بزاف. يعني إلا عطاك دو بوين راح تجيب لو فيكتور. فوالا بهاد لا ميثود اللي درنا. اتونسيون الا كانوا غير موان، الا كانوا هاد الموان اصلي ومثلا لقينا هنا موان موان كتولي بلوس. فوالا دونك قبل ما ندوزو لا بروبريتي 2 يعني غنتفكروا شي حاجه في لي فيكتور. فوالا دونك نشوفو دابا هاد لي دو فيكتور ا بي فوالا و سي دي. فوالا الوغ هاد لو فيكتور واش ils sont égaux. الوغ واش قلنا دو فيكتور ils sont égaux الا كانت عندهم لا ميم ديريكسيون. هادو واش عندهم لا ميم ديريكسيون؟ وي ils sont parallèles. فوالا عندهم لو ميم سونس. وي دو A vers B هادي دو C vers D. عندهم لا ميم لونغور. وي AB راه كتساوي CD. فوالا دونك هنا غادي نقولو بلي AB لو فيكتور AB ايغال او فيكتور CD. فوالا مزيان. الوغ دابا غادي نقارنو لي كوردوني الاحداثيات ديال AB والاحداثيات ديال CD. فوالا غنجبدوها حنا جيومتريكمون. AB اش غادي يكون عندها؟ فوالا دونك ها لو فيكتور AB اش قلنا على بسيس غادي نديرو لا بروجيكسيون ديالها جوج النقاط على لاكس دي زابسيس. فوالا B على بروجيكسيون ديالها لا بروجيكسيون ديال A. فوالا مزيان دونك راه لقينا هاد لو فيكتور هذا ها ليكستريميتي ديالو دونك غادي مع لاكس دي زابسيس دونك مزيان عنده بلس. دونك شحال فيه؟ اذا ها لونيتي ها واحد هي هادي دونك ها واحد ها جوج ها ثلاثة ها ربعة. فوالا دونك عنده 4 في لابسيس. الوغ في لوردوني غنديرو تاني لا بروجيكسيون ديال بي ها هي لا بروجيكسيون ديال ها هي مزيان دونك كنلقاو هذا دونك شحال ها واحد ها جوج. فوالا و بلس حيت غادي مع لاكس دي زوردوني دونك 2. فوالا دونك ا بي لقينا عندها 4 2. الوغ نجيو دابا لسي دي. فوالا دونك سي دي بغينا لابسيس اش غنديرو؟ غنديرو لا بروجيكسيون ديال لو بوين دي ونديرو لا بروجيكسيون ديال لو بوين سي. دونك نلقاو هاد لو فيكتور دونك ها واحد ها جوج ها ثلاثة ها ربعة بلس حيت غادي مع هذا. فوالا دونك 4. الوغ دابا لوردوني تنديرو لا بروجيكسيون ها هي لا بروجيكسيون دو بوين سي ها هي دونك فوالا ها لو سونس ديالو دونك ها واحد ها جوج 2. فوالا اذا اشنو كنلاحظو هنايا؟ دونك كنلاحظو بلي هاد لي دو فيكتور ايغو اش كيكون عندهم؟ كيكونوا عندهم لي ميم كوردوني. فوالا دونك مثلا قال لي واحد لو فيكتور او اف عنده مثلا موان 3 ومثلا 9 قال ليك عطيني يعني لي كوردوني ديال واحد لو فيكتور كا ام يعني عنده اكس y تيل كو يعني بحيث راه هاد لي دو فيكتور ils sont égaux. فوالا الوغ دونك اش غادي يساوي هاد اكس و y بحيث هاد لي دو فيكتور ils sont égaux. دونك راه اكس راه هو موان 3 و y راه غادي يكون هو 9. فوالا دونك راه غادي يكونوا عندهم لي ميم كوردوني نفس الاحداثيات. فوالا دونك هذه هي لا دوزيام بروبريتي اللي خاصنا نعرفو. الوغ دونك هنا راه لا ميم شوز بالنسبه لهاد او اف و جي اش راه هادو ils sont égaux. دونك راه غادي نلقاو عندهم تاني الا يعني الا قديتوها غير نتوما الا قديتوها نتوما راه غادي تلقاوها يعني غتلقاو عندهم تاني لي ميم كوردوني. فوالا او اف و جي اش. فوالا الوغ دابا ندوزو لا بروبريتي. دونك قالك سي دو فيكتور ا بي يعني ا بي عندها اكس y سي دي عندها اكس بريم y بريم sont égaux c'est-à-dire ا بي تساوي سي دي. الوغ اكس دونك غيكونوا هاد لي كوردوني ديالهم ils sont égaux. فوالا دونك راه اكس غيساوي اكس بريم و y غيساوي y بريم. فوالا الوغ دونك اكزومبل 1. دونك نتابعوا لهاد ليكزومبل هذا حيت هاد لي زيكزارسيس كيكونوا
دونك عطاني A coordonnées ديال A و les coordonnées ديال واحد le point B et le coordonnées ديال le point C. قال لك déterminer les coordonnées du point D tel que. فوالا دونك هاد T هادي ما عرفناش les coordonnées ديالها، غادي نسميوها اش قلنا ديما الا ما عرفتيش les coordonnées ديال ان بوين كنسميوها اكس دي بالنسبه للابسيس، لوردوني كنسميوه y دي. فوالا الوغ دونك اول حاجه غندير هنا غنلقى لي كوردوني ديال ا بي ونلقى لي كوردوني ديال سي دي. دونك لي كوردوني ديال ا بي اش غيكونوا اكس بي موان اكس ا y بي موان y ا. فوالا دونك ا بي يكون عندها اكس بي موان 4 موان 7 اكس ا هي y بي موان 1 موان y ا هي 2. فوالا دونك ا بي لقينا عندها لي كوردوني اللي هما موان 4 موان 7 هي موان 11 موان 1 موان 2 هي موان 3. فوالا دونك ها هي ا بي. دابا سي دي غادي يكون عندها اكس دي موان اكس سي y دي موان y سي. فوالا دونك سي دي اكس دي ها هي ما عندناش يعني ما غاديش نعوضها. اكس سي فين هي سي؟ ها اكس سي موان فوالا دونك هنا غنديرو تاني لي بارونتيز اتونسيون. y دي ما عندناش y سي ها هي 7. فوالا دونك سي دي غادي يكون عندها اكس دي دونك موان فوا موان قلنا هي بلس 2 y دي موان 7. فوالا دونك ها هي دابا سي دي و ها لو فيكتور ا بي. مزيان بويسكو دونك بما ان قال لي راه ا بي راه كتساوي سي دي الوغ اذا اش نقدر نقولو هنا الا استعملنا لا بروبريتي دو فيكتور سونت ايغو دونك كي دايرين لي كوردوني ديالهم دونك لي كوردوني ديالهم راه غادي يكونوا ايغو. فوالا دونك نسبقوها هادي احسن اكس دي بلس 2 اش غادي تساوي دونك لابسيس ديال هاد لو فيكتور سي دي اش غيساوي لابسيس ديال ا بي. فوالا حيت سونت ايغو دونك غتساوي موان 11. فوالا و لوردوني y دي موان 7 غيساوي ليا لوردوني ديال ا بي اللي هي موان 3. فوالا دونك هادو راه سو سون دي زيكواسيون يعني بحال معادلات نيت. دونك اكس دي اش غيساوي غادي نجيبو هاد 2 لهنا غتولي موان 2 يعني كما كنا كنديرو باش نحلو المعادله حنا عارفين راه زدنا هنايا موان 2 وزدنا موان 2 هنايا باش تمشي ليا هاد 2 دونك حنا كنقولو بحال الا جبنا هاد 2 ولات موان y دي اش غتساوي موان 3 غنجيبو هاد موان 7 غتولي بلس 7. فوالا دونك اكس دي غتساوي ليا موان 13 و y دي غتساوي 4. فوالا دونك اش لقينا دابا بوين دي اش عندها موان 13 و عندها 4. فوالا دابا لقينا لي كوردوني ديال لو بوين تي ها هما اللي كنا كنقلبو عليهم. دونك هنا استعملنا لا بروبريتي ديال دو فيكتور ils sont égaux دونك لي كوردوني ديالهم ils sont égaux. فوالا دونك غنديرو دابا لو دوزيام اكزومبل. حاولوا تحبسوا يعني الفيديو وحاولوا تجاوبوا عليه نتوما. فوالا ليكزومبل 2 دونك قال لك on donne E F G déterminer les coordonnées du point H tel que. فوالا دونك هنا حاولوا تجاوبوا عليه بوحدكم. فوالا دونك نبداو لا ريبونس. دونك شنو هي لو بوين اللي ما عنديش اش دونك اش غنسمي تاني لي كوردوني ديالها اكس اش و y اش. فوالا حيت ما عنديش. الوغ دونك قلنا غنلقاو بعدا اف او اش جي هي الاولى. اف او لي كوردوني ديال اف او اكس او موان اكس اف. فوالا و لوردوني y او موان y اف. دونك اف او غادي يكون عندها اكس او
ها هي اكس او هي 5 موان اكس اف موان يعني هذيك اصلا عندها موان فوالا y او ها هي y او 3 y اف اصلا عندها موان فوالا دونك اف او غادي يكون عندها 5 موان فوا هادو موان هي بلوس 4 وهنا 3 بلوس 1 دونك اف او لقينا بلي عندها 9 وعندها 4 فوالا يعني ها هما لي كوردوني ديال اف او لو فيكتور اف او دابا اش جي غيكون عندها اكس جي موان اكس اش و y جي موان y اش فوالا دونك اش جي اكس جي فين هو اكس جي ها هو موان 2 فوالا موان اكس اش ما عنديش دونك غادي نخليها اكس اش y جي تاني هي 7 موان y اش راه ما عنديش فوالا دونك ها هما لي كوردوني ديال اش جي الوغ بويسكو نفس الشيء تاني بويسكو قال لي راه اف او لو فيكتور اف او راه ايغال او فيكتور اش جي الوغ دونك هنا اش غنستنتجو تاني بلي راه لي كوردوني ديال اف او راه كيساويو لي كوردوني ديال اش جي يعني لابسيس ديال اف او كيساوي لابسيس ديال اش جي لوردوني ديال اف او كيساوي لوردوني ديال اش جي دونك كنديرو تاني هاد لاكولاد دونك لابسيس غنسبقو يعني لابسيس ديال اش جي فوالا دونك باش نخليو ديما علاش تنسبقو هذا باش نخليو هاد يعني هاد لانكونو هاد المجهول يكون عندي في اليسار دونك موان 2 موان اكس اش كتساوي ليا فوالا دونك راه هاد لابسيس اش غيساوي هاد لابسيس ديال اف غيساوي 9 ودابا هاد لوردوني 7 موان y اش غتساوي ليا هاد لوردوني ديال اف تساوي 4 فوالا ها هي المعادله وغادي نحلو هاد المعادله هادي دونك موان اكس اش دونك اتونسيون هنا اكس اش عندها موان دونك غادي يبقى 9 وغادي نجيبو 2 غتولي بلس 2 فوالا موان y اش 4 غادي نجيب 7 موان 7 فوالا نجيو نكملو هنا دونك موان اكس اش غنلقاها كتساوي ليا 11 و موان y اش كتساوي ليا 4 موان 7 هي موان 3 فوالا دونك اذا اش غيساوي اكس اش دونك باش نحيدو هاد الموان نضربوه هنا في الموان ونضربوه هنا في الموان حيت هادي ايكواسيون معادله يعني اللي درنا هنا خاصني نديرو هنا دونك غنضرب هنا في موان زان موان فوا موان هي بلس ونضربوه هنا في موان دونك اكس اش غادي نلقاوها هي موان 11 و y اش غتولي الا ضربنا هنا في موان هنا في موان غتولي 3 فوالا دونك لو بوين اش لقينا دابا لي كوردوني ديالها هي موان 11 وعندها 3 فوالا دونك ندوزو دابا لا بروبريتي 3 فوالا دونك اش كتقول هاد لا بروبريتي 3 دونك سي ا بي عندي واحد لو فيكتور ا بي عنده اكس y لو فيكتور سي دي عنده اكس بريم y بريم قال لك شنو هما لي كوردوني ديال ا بي بلس سي دي ديال المجموع ديالهم بيان سور شنو غادي ندير دونك المجموع ديالهم اش غيكون يعني غادي نجمعو اكس مع اكس بريم لي زابسيس و لوردوني غادي يكون y بلس y بريم فوالا دونك هادي راه ساهله الوغ لا دوزيام دونك سوا ك ان نومبر ريال دونك ك ا بي الا ضربنا واحد العدد في لو فيكتور اذا خاصني كنضربو لابسيس و لوردوني في نفس العدد مثلا عندي ا بي واحد لو فيكتور ا بي عنده 3 2 فوالا دونك قال لي عطيني لي كوردوني ديال 5 ا بي فوالا اش غيكونوا لي كوردوني ديال 5 ا بي دونك غادي نضربوا هاد لي زابسيس لابسيس و لوردوني في 5 الوغ دونك اش غادي يكونوا لي كوردوني ديال لو فيكتور ا بي
Donc غادي نضربو l'abscisse fois 5 و l'ordonnée fois 5. 5 fois 3 هي 15 ونضربو هادي حتى هي fois 5 هي 10. فوالا دونك 5 AB راه عندها 15 10. فوالا دابا هادو راه فاهمين هاد لا propriété 3 راه c'est très facile. Alors donc exemple donc هنا قال لك on donne يعني AB عنده 6 2 le vecteur CD عنده moins 4 1. Déterminer les coordonnées de A plus B. Voilà, donc A plus B. Donc AB plus CD, c'est moi. اش غيكون عندهم في لي coordonnées 6 moins 4 يعني بحال اللي درنا هكا والمجموع ديال 2 plus 1. Voilà. Donc AB plus CD غادي يكون عندهم 6 moins 4 هي 2 3. Voilà. Alors la deuxième question, les coordonnées de 3AB et moins 5 CD. Donc on a ensuite la question déterminer les coordonnées de 3AB. Donc on a AB agenda 6 2. Voilà, donc 3AB je vais prendre un 6 fois 3 il y a 18 ou hadith fois 3 il y a 6. Voilà. Moins 5 CD. On a CD. J'ai un CD de moins 4 1. Donc moins 5 CD. غادي يكون عندها غنضربوها 2 fois moins fois moins هي plus 5 fois 4 هي 20 وغنضربوها 1 fois moins 5 هي moins 5. Voilà. قال لك déduire les coordonnées de moins 3AB, moins 5 CD. Voilà, donc le مجموع ديالهم. Donc plus 3AB, moins 5 CD. Voilà, اش غادي يكون عندهم 3AB ها هي 18 6. Voilà, donc غادي نزيدو عليها 20 moins 5. Voilà. Donc 3AB moins 5 CD راه بحال اللي درنا يعني 3AB plus moins 5 CD. Voilà هادشي اللي درنا. Donc 3AB plus moins 5 CD يعني خدينا 3AB ها هي 3AB اش غنزيدو عليها هادي. فوالا راه هي هادي اللي درنا دابا هنا 3AB moins 5 CD. دونك غادي نجمعوهم دونك غادي تعطيني 3AB moins 5 CD غادي يكون عندهم 18 plus 20 هي 38 و et 1. Voilà. إذا كنتمنى تفهموا هاد لابارتي هادي et bon courage à tout le monde. الله يوفق.